لا لا، شو راكم ديروا هنا؟ نعم. شو راكم ديروا هنا؟ والله نستنى في الحليب من الزوج تاع النهار. إيه. ما جاش. نستنى من الزوج حتى المغرب، نستنى شكاره حليب. شوف كيفاش يستنى شكاره حليب، شوف الله يبارك. عاود عاود ما خاصنا حليب هنا. خاصكم حليب. ايه، من الشهر يبقى مش كامل تعرفوا عليه. شكوى بين زوج، جا واحد الساعة قبايلي هنا، جا واحد قبايلي قال استلبك الويسكي من عندي بلاه قرعه قرعه بتريح وكاع شربوا الصباح غمشوا مشون. جا الجزائر الجديدة استناو في الحليب من الزوج. لازم نديروا. نعم، الله يبارك. هذا استناو شكاره حليب عمره 50، الجزائر الجديدة، bonne année ولا سعيدة. ثاني عمره 70، ها استناو شكاره حليب. ها شوف انا السباح انا خربان البرد.